بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم برحمتك وفضلك وكرمك يسر لنا أمورنا ووفقنا إلى ما تحب وترضى، واختم لنا رمضان برضوانك، وأعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة، وقد رفعت عنا البلاء ورددتنا إلى مساجدنا ردا جميلا، وحفظت لنا ذرياتنا. نرحب فيكم أيها الأخوة والأخوات في هذا البث المباشر الذي سنتحدث فيه بإذن الله عن موضوع مهم جدا لكل ولي أمر عنده أبناء، ألا وهو موضوع أبناؤنا والإجازة الصيفية. قبل أن نبدأ في الحديث عن هذا الموضوع، ما هو أهم ما يملكه الإنسان في هذه الدنيا؟ شنو هو أهم شيء يملكه الإنسان في حياة الدنيا؟ هل هو المال؟ طبعا لا. المال أبعد ما يكون عن أن يكون أنفس شيء يملكه الإنسان. إذن الصحة نعمة عظيمة وأمر مهم يحتاجه الإنسان في حياته، ولكن ليس هو أغلى شيء. الأبناء والزوجة جميل، لكن ليس ذلك. أغلى ما يملكه الإنسان في هذه الدنيا هو الوقت. أغلى ما يملكه الإنسان في هذه الدنيا هو الوقت. لذلك نجد أن الله سبحانه وتعالى أقسم بالوقت في القرآن، أقسم بالعصر والفجر والضحى والليل والنهار، كل ذلك ليدلنا على أهمية الوقت، لأن الوقت هو الحياة، والإنسان في الحقيقة مكون من الوقت. الإنسان هو عبارة عن سنوات وشهور وأيام وساعات ودقائق وثواني. هذه هي حقيقة الإنسان، هذه هي حقيقة إنجازاته في هذه الدنيا. بدون الوقت لا يستطيع أن يعمل الأعمال الصالحة، لا يستطيع أن ينجز في دنياه، لا يستطيع أن يكون الأسرة، لا يستطيع أن يحافظ على صحته. كل هذه تحتاج إلى الوقت. لذلك يقول الإمام الحسن البصري: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يوم ذهب بعضك. حين يذهب يوم كأن جزء منك ذهب. تخيل أنك عبارة عن ساعة رملية، وهذه الساعة الرملية تقطر منها أو تسقط منها حبيبات الرمل. إذا انتهى الرمل الذي في الأعلى انتهت حياتك، لكن المشكلة أنك لا تعلم كمية الرمل الموجودة في الأعلى. لا ندري كم هو الوقت الذي أعطانا الله سبحانه وتعالى لنا في هذه الدنيا. يقول الشاعر: والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رويه الإمام الترمذي عن ابن مسعود رضي الله عنه: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى من عند ربه حتى يسأل عن 5: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. فعمره وشبابه، خص الشباب لأن هذه هي المرحلة الذهبية من العمر التي لا يجب أن تضيع على أي أحد. وقد روى الإمام البخاري وغيره أيضا عن ابن عمر أو عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. مغبون أي مخدوع، أي مقصوص عليه، يعني هو خسران هذه الأمور وهو لا يشعر: الصحة والفراغ. والآن نحن مقبلون على الإجازة الصيفية، بل قد بدأت الإجازة الصيفية بسبب هذه الجائحة. من الناس من بدأ إجازة الصيفية من قبل شهر أو أكثر، وحتى المدارس الخاصة تنتهي الآن من الدراسة وتبدأ الإجازة الصيفية التي هي أطول من الإجازة الصيفية في السنوات الماضية. هذا أمر. الأمر الثاني أن الفراغ سيكون أكبر بشكل كبير. والله يعين الآباء والأمهات يا رب، ويعيننا جميعا. يعني لا سفرات ولا خروج ولا برامج إلا أن يفرجها الله سبحانه وتعالى، ونسأل الله أن يفرجها سريعا وعاجلا غير آجل. والأوقات كثيرة والإجازة طويلة. ثم إذا أتينا
إلى ما يحصل في هذه الإجازة لدى الأبناء نجد الأمر المحزن. لا نقول الكل لكن الكثير. وبحكم عملي وبحكم اختلاطي بفئة الشباب أعلم أن هذا الأمر واقع، وكل ولي أمر عنده أبناء في البيت ويواجه هذه المشكلة سيعلم الآن من كلامي أن هذا الأمر يحصل بشكل كبير. ما هي المشاكل التي نعانيها مع الأبناء في الإجازة الصيفية؟ مشاكل كثيرة سنلخصها في 4 نقاط. المشكلة الأولى وهي مشكلة كبيرة جدا، مشكلة السهر. مشكلة السهر، يأتي الابن أو البنت يسهر طوال الليل إلى ساعات الأولى من النهار، ثم ينام طوال النهار، وتنقلب عنده النواميس، وتنقلب عنده الفطرة التي فطرها الله سبحانه وتعالى في أنفسنا. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ويقول الله سبحانه وتعالى في سورة النبأ: وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. الليل هو وقت النوم والسكون والراحة، والنهار هو وقت العمل والنشاط والطاقة والحيوية. يمكننا صغار كان السهر، يعني أذكر يعني اللي كان يسهر، أو حتى إحنا إذا كنا نسهر إلى صلاة الفجر، نصلي الفجر وننام إلى الظهر، وهذا خطأ. الآن المشكلة أن الخطأ أصبح أكبر. يعني كثير من أبنائنا وإخواننا الصغار ممن يسهر حتى الساعات الأولى من الصباح والضحى وقريب الظهر. يعني بعضهم يسهر ما شاء الله إلى الساعة 9 و10، ثم ينام تلك النومة البئيسة اللي يقوم منها أصلا متكدر الخاطر ومتضايق ومهموم، لا يصحو إلا بعد 8 9 10 ساعات، في بعض الأحيان أكثر من ذلك. تضيع عليه الصلوات كلها، صلوات اليوم كلها ضاعت عليه. ثم إذا كان يعني عنده شيء من الإيمان قام وصلاها هكذا تباعا، وهذه مصيبة، وهذه مصيبة كبيرة جدا. الله سبحانه وتعالى كما ذكرنا جعل الليل للنوم وجعل النهار للنشاط والطاقة والحيوية، وهذا ما أثبته العلم الحديث في هذا الوقت. فالسهر له أضرار على الإنسان بشكل كبير جدا. السهر المتواصل الذي يستمر الإنسان يغير نمط حياته. من أضرار السهر أنه يسبب الأرق واختلال الساعة البيولوجية في جسم الإنسان. الله سبحانه وتعالى جعل في جسم الإنسان نظام يشبه الساعة في جسمه، وأنت قد يعني المستمع الكريم يعيش هذا الأمر. أنت تعودت أنك تقوم مثلا للعمل ساعة 7 كل يوم. في بعض الأحيان يمكن تقوم 7 إلا دقيقة ولا دقيقتين، تقوم تبطل عينك، ما رن المنبه، شو السالفة؟ خلاص جسمك متعود، مخك متعود، عندك ساعة في جسمك قاعدة توقظك في هذا الوقت. نفس الشيء وقت النوم، تشوف اللي تعود على النوم في الليل، النوم المبكر، خلاص يجي لك وقت خلاص صار له شت داون، الرجل لا يستطيع أن يجلس أكثر من ذلك أو المرأة، ومباشرة يذهب إلى النوم. فهذه الساعة تبدأ تختل في جسم الإنسان، فيأتي في الليل يريد أن ينام ما يستطيع، ثم في النهار ينام ساعات طويلة، ويعني يكون عنده اختلال، وهذه مشكلة وهذه مصيبة. قبل يمكن 2 أو 3 سنوات كان في رمضان، ورمضان الكل تحدث عنده هذه الإشكالية مع يعني العشر الأواخر وحتى قبلها، وخصوصا احنا رمضان كان يأتينا في الصيف في السنوات الأخيرة، فالليل قصير. فأذكر أني كان عندي خطبة العيد، وكنت أريد أن أنام في الليل مبكرا حتى أستطيع أن أستيقظ، وأنا اللي قبلها كلها سهران في العشر الأواخر. فليلة العيد أويت إلى الفراش الساعة 9:30 10 في هذا الحدود، ساعة واحدة ثم استيقظت، انتهى النوم خلاص. حاولت يمين يسار ما في فايدة، فالجسم خلاص الساعة البيولوجية صار عندها خلل، فيحتاج أنه هو يسوي لها إعادة ضبط. فهذه من المشاكل التي تصيب الإنسان بسبب السهر. عدم قدرة الجسم على التعافي الكامل. الإنسان في حياته في يومه يصرف طاقة وجهد، ويحتاج في هذا النوم وهو نوم الليل إلى أن يرجع جسمه ويتعافى. حتى
يعني أصحاب الرياضة والتغذية الصحية يقولون أن نوم الليل هو الذي يبني الإنسان فيه الجسم ويبني فيه عضلاته ويعوض الهدم العضلي الذي يعني حصل في أثناء النهار في نوم الليل بسبب هرمونات، بسبب أشياء الله سبحانه وتعالى أودعها في الجسم. من مشاكل السهر أيضا السمنة. في دراسات أثبتت أن تزيد احتمالية الإصابة بالسمنة بنسبة 30% لمن يسهر أثناء الليل، لأن الجسم سبحان الله يفرز هرمون لا أذكر اسمه، هرمون يسبب الجوع، ويبدأ الإنسان يشتهي الأشياء الثقيلة، يعني الدهون والأشياء الدسمة. والذي يسهر يعرف هذا الأمر، في الليل يروح يبطل المطبخ ويفتح الكبتات ويدور له شيء بياكل، بسبب أن عنده هذه الهرمون اللي ممكن يسبب له السمنة. من مشاكل السهر التي نلاحظها على الطلاب كثيرا ضعف التركيز وكثرة النسيان. بداية السنة خصوصا الطلاب يعني بعد الإجازة الصيفية هذه التي انقلب نومهم فيها إلى النهار يأتون بضعف كثير في التركيز، والطالب يعني عنده مشكلة مع الدروس، لا يفهم، لا يركز، لا يستطيع أن يستوعب ما يقوله الأستاذ. ليش؟ لأنه هو طول الصيف سهران، وهذه مشكلة، وهذا يسبب ضعف التحصيل العلمي ونزول الدرجات في المدرسة. من مشاكل السهر أيضا أن نوم النهار لا يعوض نوم الليل ولا يكفي عنه. في مثل إنجليزي قديم يقول أن ساعة من نوم الليل تعادل ساعتين من نوم النهار، وهذا لا يبعد أن يكون صحيحا. الذي ينام في الليل 4 ساعات 5 ساعات نوم الليل، ثم أيضا ينام في النهار ساعة قيلولة، يكون نشيطا، عنده قدرة، عنده قوة. أما الذي يسهر طوال الليل ثم يأتي في النهار قد ينام 7 ساعات 8 ساعات، يقوم كسلان متعب. يعني وقت البركة هو وقت البكور بعد صلاة الفجر الذي دعا النبي صلى الله عليه وسلم فيه في البركة، هذا يضيع عليه. طبعا تأتي البركة بعد أن يكون قد نام في الليل وارتاح، ثم يقوم نشيطا فيستطيع أن ينتج في ذلك الوقت. زيادة خطر الإصابة بأمراض القلب، التأثير على صحة البشرة، وظهور الهالات السوداء أسفل العين، كل هذه وغيرها، ولا نريد أن نطيل في هذه الأضرار. وأشد ضرر وهو الذي يجب أن يعني نركز انتباهنا عليه، الصلاة، ضياع الصلوات. وسنرجع إلى هذا الموضوع بعد قليل. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها. بعد صلاة العشاء النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يحب أن يتحدث مع الناس، كان يكره الحديث مع الناس ويفضل النوم للراحة والنشاط، ثم يستيقظ صلى الله عليه وسلم في منتصف الليل ويصلي. هذه المشكلة الأولى، مشكلة السهر. ويجب أن يكون لولي الأمر محاولة في ضبط هذا الأمر لدى الأبناء، محاولة. أنا أعرف أن الموضوع صعب جدا والملهيات كثيرة ويعني يحتاج إلى جهد، لكن لو كان بالترغيب أكثر من الترهيب. يعني الحين هناك كثير من يعني المؤثرين في وسائل التواصل الاجتماعي وغيرهم حتى من غير المسلمين عرفوا قيمة النهار وقيمة البكور، وأصبحوا يحرصون على النوم في الليل والاستيقاظ مبكرا في النهار حتى ينجزوا ويزيدوا في أعمالهم ويزيدوا في إنتاجهم. فلو كان بأسلوب الترغيب، يعني اللي بتسوي في الليل سوى بعد الفجر، اللي بتقعد عليه في الليل تسهر عليه في الليل أجله إلى بعد الفجر، نم في الليل، حاول أنك تضبط هذا الأمر، ثم بعد ذلك يعني إن شاء الله تتلافى هذه المشاكل كلها التي ذكرناها وغيرها. يحاول. الأمر الثاني من المشاكل التي يواجهها الطلاب في الإجازة الصيفية الإسراف في الألعاب الإلكترونية. الألعاب الإلكترونية الآن تطورت، منصات الألعاب تطورت بشكل كبير، أصبحت رسومات في الألعاب الإلكترونية في بعض الأحيان قد تختلط لديك مع الواقع. تشاهد مقطع من لعبة إلكترونية تظن أنه من مشهد مصور بفيديو. لهذه الدرجة التحديات الموجودة داخل الألعاب تطورت، أسلوب الجذب والتشويق، قوة القصة، كل هذه الأمور أصبحت تأثر الأولاد. طبعا أنا لا أقول نمنع، لأن هذا يعني
من الأمور الصعبة جدا في هذا الوقت، ولكن نحاول أن نضبط العملية. الألعاب تعطي اللاعب إنجاز غير حقيقي. قبل عدة أيام كنت ذاهب يعني بيت الوالدة، وكان ابن أختي موجود، يقول لي خالي حسن حصلت على الكاس وحصلت 1000 دينار في تلفون خالة فلانة. فيعني أنا يعني قلت لهم مازحا وين الكاس راوني عطني 1000. شنو نقدر نشتري في 1000 دينار؟ شنو نشتري أشياء؟ لا خالي مو بصج في اللعبة. فيعطي إنجاز غير حقيقي، وهذه الإنجاز ترى الإنسان عنده رغبة في إنه هو ينجز في حياته. فهذه من أساليب الجذب الموجودة في الألعاب. المهم كيف يعني نحل هذه المشكلة، مشكلة الإسراف في الألعاب الإلكترونية؟ لا شك أن اللعب بحد معقول بوقت قصير من دون الإسراف، من دون السهر على هذه الألعاب، لأن السهر على هذه الألعاب خطورات أكثر من السهر بدونها، لأن التركيز يحتاج الجسم، يحتاج الإنسان، تحتاج العين إلى تركيز مضاعف في الليل، أثناء الليل، وتسبب مشاكل في النوم. لذلك حتى يقول المختصون لا تشاهد الأجهزة أو الألعاب وحتى الأجهزة الذكية والتلفزيونات قبل النوم بساعتين قدر المستطاع، حتى لا تسبب لك مشاكل أثناء النوم. فنحتاج ضبط الوقت وضبط النوعية. الوقت هذا بحسب كل إنسان. يعني المشكلة كنت أتحدث مع مجموعة من الطلبة، بعضهم يقولون أنهم يجلسون في اليوم الواحد 5 6 7 ساعات يلعبون هذه الألعاب الإلكترونية، وهذا كثير جدا. هذه الأوقات كلها ضائعة وللأسف الشديد، والإنسان محاسب عليها. فلو كان يضبط ساعة ساعتين في اليوم بالكثير على حسب جدول الأعمال وعلى حسب يعني قدرة الوالد على ضبط الموضوع. ثم الرقابة على نوعية الألعاب. طبعا الرقابة هذه أولا تكون ذاتية من الولد نفسه أو البنت. الرقابة هذه إذا ما كانت ذاتية أنت لن تستطيع أن تراقبها إلى الأبد. لابد أن تغرس فيه مراقبة الله عز وجل وخشيته، وأنه سبحانه مطلع عليه في كل أحواله وفي كل أوقاته. هكذا يستطيع الولد بإذن الله أنه هو يعني يسوي نوع من فلترة للألعاب التي يلعبها أو الأشياء التي سيشاهدها بعد ذلك نتحدث عنها إن شاء الله. طبعا قد يكون بعض أولياء الأمور بعيدين ولا يعرفون ما هي المشاكل الموجودة في محتوى هذه الألعاب. طبعا هناك ألعاب مباحة ليست هناك فيها أي إشكاليات أو إشكاليات قليلة جدا، هي كثيرة، لكن هناك أيضا ألعاب أخرى كثيرة فيها مشاكل. مثلا هناك ألعاب تحتوي على مشاهد مخلة مثيرة لغرائز الشباب. هناك ألعاب يقوم فيها شخصية اللاعب يعني في اللعبة بعادات سيئة محرمة كالتدخين وشرب الخمر وغير ذلك، يعني هو يمارس هذا الأمر وهو يلعب. هناك ألعاب يعني تحتوي على ألفاظ نابية بكثرة، يعتاد على سماعها، ثم إذا سمعته يتلفظ بلفظ نابي ويتكلم كلام وسخ تقول له هي من وين تعلمت؟ من المخالفات أيضا اعتداء شخصية اللاعب على الناس بالسرقة والضرب في اللعبة. طبعا أنا أتحدث تسبب له عدوانية، يظلم الناس في اللعب ويطقهم ويقتلهم بدون سبب ويعتدي عليهم ويسرق أموالهم، فهذه موجودة. من الألعاب أيضا ما تحتوي على مخالفات عقدية، ألعاب يلعب فيها تروج فكرة تعدد الآلهة وأن هناك آلهة تحارب الآلهة، وهناك مثلا ألعاب تتمرد على التدين وفكرة التدين وغيرها يعني من الألعاب. فيجب أن يكون عندنا شيء من الرقابة. يعني أنا دائما أقول هذا الكلام على الألعاب، على الأفلام، كلها في تصنيف عمري الذي وضعها هم غير المسلمين. مكتوب على اللعبة 18 أو 16 أو أيا كان، ثم ترى الولد عمره 10 سنوات قاعد يلعب هذه اللعبة. يعني هناك يشدد الأهل على أبنائهم أكثر مما يشدد أبناء المسلمين على أبنائهم. هذه مشكلة. ولا أقصد أن هذه الألعاب إذا كان عمره فوق 18 خلاص صارت حلال، لا أقول هذا أبدا، لكن القصد أننا يجب أن يكون عندنا شيء من الرقابة والمشاركة. لا بأس أن يشارك ولي الأمر ابنه
يعني في شيء من هذه الألعاب بطريقة يعني خفيفة، هم يعني يكسر الحاجز اللي بينه وبينه، وهم يحاول أنه يقترب منه. ترى يعني الأبناء وهذا الجيل عنده ردة فعل وحاس أن فيه هجمة عليه وما يبغون نستانس ولا يريدون منا أن نغير الوقت، يريدون لا ليس هذا المقصود. وإن كان هناك أحد من الأبناء يستمع، ليس هذا المقصود أبدا. لسنا ضد يعني تمتعكم وتغيير الجو والوناسة واللعب والمشاركة مع الأصدقاء، لا أبدا. لكن يجب أن يكون لكل شيء حد. هذه الأعمار أعمار ذهبية التي تعيشونها. الأعمار هذه أعمار ستتمنون أن تعود إن كبرتم. حتى لا نطيل، ننتقل إلى النقطة الثالثة: الإسراف في مشاهدة المسلسلات والأفلام. وللأسف الخبث الموجود في هذه كثير جدا، خصوصا يعني ما يأتينا من الخارج. يعني أصبح لا يخفى على عاقل أن هذه المسلسلات والأفلام هي تسير وفق أيديولوجيات، وتريد أن تغرس معتقدات وأسلوب حياة معين. ليس هذا عبثا. يعني نضرب مثال بسيط. طبعا المشاكل الموجودة في هذه كثيرة: الحرية الجنسية وأنتم كرامة، موضوع الانفتاح في العلاقات بين الجنسين، موضوع حرية التدين ونبذ التدين أصلا يعني، والإلحاد والترويج له. ومن الأشياء التي يعني يكرم السامعون عنها، ويعني نحن في بيت الله ولكن هذا من العلم الذي يجب أن نعرفه: الترويج للمثلية. هذا الآن بشكل واضح وعلني ترويج للمثلية. هذه يعني أصبح لا يخفى على عاقل. أمر واضح جدا أن هذه المسلسلات تتروج، تضع شخصيات هي عبارة عن شخصيات شاذة في الأفلام وفي المسلسلات. يعني قد يتساءل بعض: أنا أشاهد لكن أعرف أن هذا خطأ. لكن أنت تعرف أن هذا خطأ، لكن عقلك الباطن يخزن هذه الصور ويتأثر بها من حيث لا تشعر. خصوصا الولد الصغير، هو يعني إلى الآن طينته خفيفة. ولذلك وجدنا في هذا الزمن من يدافع منا من بلاد المسلمين، من يدافع عن الشواذ ويدافع عن حقوق المثليين ويعتبر أن هذا أمر فطري. لا أبدا. الله سبحانه وتعالى عذب قوم لوط بسبب هذا الفعل الفاحش. كرمكم الله من هذا الأمر. من المشاكل أيضا طبعا الحل في مثل هذا، يعني لو استطاع الإنسان أن يعطيهم البديل الذي يشاهدونه، مسلسلات نافعة تاريخية مثلا أو أي كان، يعني يحاول أن يعني يصرفهم من الضرر الأكبر إلى الأخف أو إلى المباح قدر المستطاع، فهذا أمر حسن. مع كما ذكرنا سابقا التحكم في الوقت. المشكلة الآن يعني تحولت منصة مشاهدة الأفلام والمسلسلات من المحطات التلفزيونية التي كانت تعرض لك حلقة في وقت معين إلى مواقع الإنترنت أو البرامج التي تعتمد على الإنترنت كنتفليكس وغيرها. يستطيع الواحد يشاهد حلقة وحلقتين وثلاث وأربع وهو ماشي، يعني قد يسهر طوال الليل والنهار على مسلسل وينتهي من جميع حلقاته في جلسة واحدة. وهذه مشكلة كبيرة. يحتاج أن يكون هناك نوع من يعني وضع حدود وضوابط حتى نسيطر على هذا الأمر. منها أيضا المشاكل مواقع التواصل الاجتماعي التي تشاهدونها من خلالها. يعني طبعا فيها الأمور النافعة، فيها الأمور المفيدة، وفيها غير ذلك. والمشكلة في مواقع التواصل الاجتماعي هي التي تأسر الولد أو البنت، فيعني يغيب عن واقعه الذي يعيش فيه. يرى مشاهير التواصل الاجتماعي القدوات العظام، هؤلاء مشاهير التواصل الاجتماعي في عينه، فيريد أن يقلدهم في كل شيء. يجد أنه لا يستطيع أن يترك الهاتف في يده في التجمعات العائلية، في الغداء، في العشاء، قعدة العائلة، هو على الهاتف. ينتقل من مقطع فيديو إلى مقطع فيديو ثاني على اليوتيوب، ثم ينتقل إلى الانستغرام ويمشي على يعني مقاطع الموجودة فيه، ثم ينتقل إلى التيك توك أو ينتقل إلى سناب شات وغيرها. فيجب أن يكون هناك أيضا نوع من كما ذكرنا غرس للرقابة الداخلية ومراقبة الله سبحانه وتعالى، وغرس للثقة فيه مع رقابة. لا يجب أن يترك الأهل أبنائهم هكذا دون أن ينتبهوا إلى من يتابعون، من يشاهدون، ماذا يفعلون في أوقات فراغهم، في أوقات خلوتهم. مسؤولية يا أيها الأحبة،
مسؤولية عظيمة تقع على ولي الأمر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع ومسؤول عن رعيته. سيسألك الله سبحانه وتعالى عن أبنائك، سيسألك الله سبحانه وتعالى عن أبنائك. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. يعني هذه مسؤولية عظيمة أنت محاسب عنها أمام الله سبحانه وتعالى. ولو لم يكن من إنجاز في هذه الإجازة الصيفية لولي الأمر الذي يقصر أبنائه في الصلاة ويفوتونها عن وقتها أو لا يصلونها، أن يجعل هذه الإجازة الصيفية بداية لارتباطهم بالصلاة، فهذا يكفي. يعني كيف لولي الأمر المسلم الذي يعلم أهمية الصلاة وأنها عمود الدين، يسقط الدين بدون الصلاة، وأنها هي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة، ثم ينظر إلى ابنه النائم. الآن يمكن ابنك نائم يستيقظ بعد أذان المغرب ولم يصلي العصر أو لم يصلي حتى الظهر، كيف تتركه نائما هكذا؟ الله سبحانه وتعالى سيحاسبك. يعني تدخل الأم على الولد: يا وليدي قوم صل، تغلق الباب وحتى المكيف شغال. هل هكذا تقضينهم للمدرسة؟ يعني أنا لا أخاطب الجميع، وأعلم أن هناك يعني الكثير من الأمهات الفاضلات والآباء الأفاضل الذين يحرصون على يعني تعويد أبنائهم على الصلاة. الصلاة هي الأمر الوحيد الذي يعني أمر الله سبحانه وتعالى أن يعود عليه الابن قبل البلوغ. مروا أبناءكم بالصلاة وهم أبناء 7 واضربوهم عليها وهم أبناء 10. وهناك من يسأل يقول: إذن هل الصلاة واجبة على الطفل قبل أن يبلغ؟ طبعا لا، لا يجب على الطفل شيء قبل البلوغ، ولكن المحاسب هنا إذا لم تأمره بالصلاة ولم تضربه عليه إذا وصل 10 سنوات وهو ما يصلي، الأب والأم هم المسؤولون عن ذلك وهم المحاسبون على ذلك. فهذا تكليف مروا أبنائكم بالصلاة للوالدين ولأولياء الأمور. فنحرص على أن نعودهم على الصلاة، نربيهم عليها، ولا يعني نقصر ولا نقلل من اهتمامنا بالصلاة. الاهتمام بالصلاة يجب أن يكون أهم من اهتمامنا بالمدرسة، مع أن هذا أمر مهم جدا. فنعودهم على الصلاة، وفي الصلاة في جماعة، خصوصا الآن المساجد مغلقة. صل في البيت مع أبنائك صلاة جماعة، وعودهم على هذا الأمر، حتى إن شاء الله إذا فتحت المساجد تأخذ بيدهم وتذهب معهم إلى المسجد، تكون هذا باب خير لكم أنت يعني وأبنائك بإذن الله. طيب، أبنائي الحمد لله يصلون الصلاة في أوقاتها، يصلونها في جماعة، ولكن إلى الآن عندهم وقت فراغ طويل. أنت لا تريدهم يلعبون بلاي ستيشن، ولا تريدهم يشاهدون أفلام ومسلسلات، مواقع التواصل الاجتماعي، كل هذه تريد أن تقلل. ماذا نفعل في هذا الوقت الطويل الذي يعيشه الأبناء؟ طبعا الأفكار كثيرة، وهذا الوقت الذهبي لا يجب أن يعني يحمل على أنه عبء وثقل. ماذا نفعل في هذا الوقت؟ كيف نقتله؟ كيف نضيعه؟ أبدا، كما ذكرنا هذا الوقت هو الحياة، هو الاستثمار الحقيقي. وهناك أمور كثيرة. المسؤولية الآن تقع بشكل أكبر على الوالدين، أكبر من السنوات السابقة. السنوات السابقة كان هناك مراكز تحفيظ وأنشطة صيفية، ولي الأمر يذهب بأبنائه يسجلهم هناك فيحملون عنه جزء كبير من اللعب. الآن إذا استمر الوضع لا سمح الله، فالمسؤولية تقع على الوالدين. من الأفكار حفظ القرآن الكريم. بركة تكون لك الأجر إن شاء الله يا ولي الأمر، أنك حرصت على تحفيظ أبنائك بشتى الطرق. إذا كنت أنت يعني صاحب قراءة صحيحة أو كنت صاحبة قراءة صحيحة للقرآن، تستطيعين أن تعلميهم قراءة القرآن وتحفظيهم، هذا أمر ممتاز. ولا تجعل أحدا يسبقك إليه. كل ما يقرأ هذه الآيات تكون في ميزان حسناتك إن شاء الله، كل ما يقرأه من حفظ تكون في ميزان حسناتك. ولكن إذا لم تكن تستطيع، فهناك الآن مراكز تحفيظ كثيرة تعمل عن بعد، اتصال واتساب وتسميع، ويعني فرصة حفظ القرآن. من كان عنده مثلا قدرة على حفظ مثلا أمور أخرى تريد أن تشجعهم، حفظ أحاديث، حفظ متون علمية أو قصائد علمية، هناك أمور كثيرة تستطيع أن كمحفوظات، خصوصا الولد النابغة في الحفظ والذي يستطيع أن يحفظ، والصغير في السن هذه فرصة كبيرة أن يعني يحفظ
العقل عنده طري وصافي ويستطيع أن يحفظ الكثير. فجعل له مسابقة في نهاية الصيف مثلا في سورة معينة أو في جزء معين، وجعل فيها جوائز مادية، شجع أبنائك على الحفظ. من الأمور أيضا التي تشغل الأوقات بالخير اكتساب مهارة جديدة أو تعلم حرفة، والآن هذا الأمر أصبح أسهل ما يكون. هذه الوسائل التي كنا نذمها قبل قليل هي أيضا باب خير، يستطيع من خلال قنوات في اليوتيوب أو مواقع في الإنترنت أن يدخل ويتعلم مهارة معينة ويمارسها في حياته من الأشياء التي يحبها، أيا كانت تلك المهارة أو أيا كانت تلك الحرفة. يعني ولد يتعلم النجارة وتشتري الأدوات الساعدة وتحرص على أن يكون في جو آمن، يتعلم الحدادة، يتعلم الخط العربي، يتعلم الرسم، فكل هذه أبواب خير يعني يتعلمها يستفيد منها حتى لو كانت للدنيا. يعني كان عندي طالب ما شاء الله في السنة الماضية وفي السنة التي بعدها كان عندي طالب ممتاز في الخط العربي وجميل وهو في الصف الأول إعدادي. فهذه يعني الأولاد عندهم قدرات، لو يعني حاولنا أن نصقلها ونوجهها تخرج منهم إبداعات. البنات خلها تتعلم تريكو، تتعلم كروشيه، أي خياطة حياكة يدوية، تتعلم رسم، تتعلم طبخ، وهناك أمور كثيرة ومهارات يستطيع أن يتعلمها ويخرج بإنجاز حقيقي. هنا الإنجازات حقيقية ليست كالألعاب التي ذكرنا أنها إنجازات وهمية، لا، هنا إنجازات حقيقية يخرج من الإنجاز الصيفية وهو تعلم شيء جديد. المهارات الحديثة، مهارة البرمجة أو علم الشبكات، علم يعني الأنظمة، هذه الأشياء التي هي المستقبل والتي يبنى عليها المستقبل. ممكن هذه الإجازة الصيفية تفتح له باب رزق عقب 4 5 6 سنوات بعد ما يتخرج من المدرسة أو بعد ما يتخرج من الجامعة، يكون قد تعلم البرمجة ويكون في البيت ويصمم، يتعلم التصميم، يصمم لشركات ويكون له مدخول. من الأمور المهمة التي تشغل الأوقات إن شاء الله بالخير ممارسة الرياضة والحركة. الآن الأبناء جالسون في البيت، الخروج قليل، لابد أن يكون هناك برنامج يكون فيه حركة رياضة حتى لو كان داخل البيت، والتطبيقات على يعني الهاتف موجودة، والتي يعني تعلم تمارين رياضية ويمارسها يعني الواحد مع التطبيق، ويحاول يختار ينتبه حق التطبيق ما يكون فيه يعني مخالفات شرعية. البرامج الموجودة على الإنترنت على اليوتيوب، ففرصة وشيء مهم، خصوصا هو جالس طول اليوم في البيت، هذه ضار بصحته إذا لم يكن يتحرك أثناء هذه الإجازة الطويلة. هي حصتين رياضة في المدرسة وقليلة جدا قليلة، وأنا ضد هذا الأمر، لكن الله المستعان. الأمر الرابع الذي نختم به إن شاء الله هذا الدرس ثم ننتقل إلى الأسئلة، التشجيع على القراءة المثمرة المفيدة. الآن ابتعد الناس عن الكتاب، وأول ما نزل في القرآن الكريم اقرأ، أول ما نزل في القرآن الكريم اقرأ. القراءة متعة وحياة، والذي عاش جو القراءة واستمتع فيها تراه يصبح عنده يعني إدمان على القراءة ولا يستطيع أن يفارق الكتاب، سواء في أي يعني كانت قراءة في أي نوع من الأنواع المفيدة، حتى لو كانت في البداية قصص وروايات وأشياء خالية من محاذير شرعية نظيفة، لا بأس، بالعكس يتعود على القراءة، يتعود أنه يشيل عينه عن التلفون عن الشاشات قليلا ويقابل الكتاب. فمع يعني انتباه إلى نوعية الكتب، لأن أيضا الكتب كما هناك الأفلام والمسلسلات السيئة، أيضا الكتب هناك من الكتب التي تغرس الأفكار المنحرفة، ننتبه. كل ذلك يعني وأكثر يستطيع ولي الأمر أن ينجزه في هذه الإجازة مع أبنائه، فيخرج من الإجازة بإذن الله وأبنائه قد تغيروا إلى الأحسن، تطوروا إلى الأفضل، صلحت كثير من الأمور التي كانت عندهم إشكالية فيها في حياتهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح أبناءنا وأن يوفقهم إلى ما فيه خير وصلاح. هناك سؤال: ما هو فضل آخر ليلة في رمضان لتحفيز الناس على استثمارها؟ لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أعلم فضل لآخر ليلة في رمضان في حديث صحيح، بل الليالي العشر الأواخر كلها فاضلة وكلها فيها الأجر العظيم
بل إن كل ليلة من رمضان فيها عتقاء لله عز وجل من النار. والأعمال بالخواتيم، ولا شك أن الذي قصر في أول الأيام ينبغي عليه أن يستثمر حتى آخر لحظة من رمضان. لا تقول انتهت ليلة 27 وانتهت ليلة القدر، من يدري، قد تكون الليلة ليلة القدر ليلة 29، قد تكون الليلة المقبلة ليلة القدر. وهذه الليالي كلها ليالي فاضلة، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان كلها، وكان صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر كما تقول أمنا عائشة شد المئزر وجد وأيقظ أهله للصلاة، كان يحييها صلى الله عليه وسلم كلها بالصلاة والاعتكاف. فلا نفتر، سيأتينا بإذن الله العيد وسنفرح بالعيد وستنكشف بإذن الله هذه الكربة، ولكن علينا الآن أن نكثف الدعاء، نكثف الدعاء حتى لأبنائنا بأن يصلحهم الله سبحانه وتعالى ويهديهم، نكثف الدعاء لأوطاننا بأن يحميها الله سبحانه وتعالى ويرفع عنها البلاء، نكثف العبادة ونزيد. قد يكون هذا الرمضان يعني أفضل رمضان مر علينا، الله أعلم، قد نأتي يوم القيامة ونرى هذا الشهر هو أفضل رمضان مر علينا في حياتنا، لأن كنا في البيوت نجتهد في العبادة. والأعمال بالخواتيم، والذي يعني يسابق على الخير لا يجب أن يقلل الجهد في آخر عند نهاية خط النهاية، لا، بل يزيد ويضغط على نفسه حتى يصل، حتى ينافس. كيف ننمي عند أبنائنا قضية صلة الأرحام بشكل عام وخاصة مع التباعد الاجتماعي؟ من يعني الأمور يعني مشاكل وسائل التواصل الاجتماعي حاليا أنها أبعدت الناس عن بعضها. الآن أنت في جروب مع أعمامك وأخوالك أو مثلا مع جيرانك وتشعر أنك متواصل معهم، وفي الحقيقة التواصل الحقيقي ليس هكذا. صلة الرحم، يعني الرحم معلقة بالعرش، ويعني قالت لله عز وجل هذا مقام العائد بك من القطيعة، فقال الله تبارك وتعالى ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ فقالت بلى يا رب. فالله سبحانه وتعالى يصل الواصل. تشجيع الأبناء على صلة الرحم ببيان فضل صلة الرحم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول من أراد أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره، أي يبارك له في عمره ويؤخر له في أجله، فليصل رحمه، ومن منا لا يريد ذلك. وصلة الرحم ليست أني أصل الذي يصلني. فهذا الصحابي أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني، فقال أنت كما تسفهم المل. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل الذي إذا قطعت قرابته وصلها، وكما قال صلى الله عليه وسلم. فحتى الذي لا يتواصل معك تتواصل معه، أنت تبادر بالتواصل معه. وهذه الوسائل تيسر. الآن في تباعد اجتماعي، لا تذهب إلى بيوتهم، هذا شيء جميل، لكن عندك فيديو كول تستطيع أن تتصل بجدك جدتك أعمامك أخوالك، وتجعل لنفسك يعني تجعل لك لنفسك ورد أو يعني عادة لا تتركها في هذا المجال. نسأل الله أن يغفر لنا، نحن أيضا مقصرون أيضا، ونسأل الله أن يعيننا على صلة أرحامنا. الحوار بين الأبناء والوالدين ومع المربين تجد فيه مشكلة، كيف ننمي هذا الحوار؟ في الحقيقة هناك حاجز بين المرحلة العمرية التي يعيشها أبناؤنا وبين المراحل العمرية الأكبر. هذا الحاجز سببه أمور كثيرة. من أسبابه ما يعرض في بعض المسلسلات والأفلام، تنفير للصغار عن الكبار، ويعني دائما يصورونهم بصفة أصحاب العقول المتحجرة، وأنهم لا يفهمون في الواقع، وأنهم لا يريدون لهم الخير، وهذا موجود. هذا من الأسباب. ومن الأسباب أيضا ما يتعلق بالآباء والمربين، حين لا يعرفون كيف يصلون إلى الأبناء، وكيف
يعني يتحاورون معهم ويفتحون قلوبهم. نريد أن نملي عليهم الأوامر إملاءً، سوي كذي ولا تسوي كذي بس، وإذا عصيتني الله بيدخلك النار. وهذا أمر خاطئ. لم تكن هذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم ولا أسلوبه. كان يتلطف في الحوار معهم ويعلمهم بطريقة: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. يعني أنس رضي الله عنه حين يعني تأخر عن أداء الأمر الذي طلبه من النبي صلى الله عليه وسلم وهو خادمه، لم يعنف النبي صلى الله عليه وسلم ولم يمد يده عليه، بل إنه قال: ما قال لي لشيء فعلته لما فعلته، ولا لشيء تركته لما تركته. أنس يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: يجب أن يكون هناك لطف. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما كان الرفق في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. فالرفق والتلطف في الحديث وفهم ما يريدون، اسمع منهم، اتركهم يتحدثون. ما هو الأمر الذي يعني يشغل بالهم، ما هو الأمر الذي يشغل تفكيرهم. ترى من الأفكار الدخيلة الكثيرة التي تدخل على الأبناء. يعني مرت علي حالة، كان ولد عنده فكر أن الأديان هذه، ولد متربي في بيئة مسلمة وأمه محجبة وهكذا، عنده فكر أن الأديان غير صحيحة وأن هذه الأديان غير حقيقية. إلى هذه الدرجة من الأفكار بين أبناء المسلمين، ولم يكن والداه يعرفون بهذا الأمر. وحين علمت أمه غضبت غضبا شديدا. ويعني الحالات هذه تتزايد إن لم نكن نفهم ونسمع من أبنائنا ونفتح يعني جسور التواصل بيننا وبينهم. ولا شك أن الدعاء هو من أهم الأسباب، أن يرفع الأب والمربي يديه ويدعو لأبنائه ويدعو لطلابه، يدعو لهم بالهداية والصلاح ويأخذ بالأسباب. سؤال يقول: شنو الأشياء التي تساعد الواحد على استثمار القرآن؟ يعني كيف يستثمر المسلم القرآن؟ طبعا الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن الكريم للتدبر. يقول الله تبارك وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. هذا هو الهدف الأسمى. الحفظ وسيلة إلى التدبر، القراءة وسيلة التدبر، قراءة التفسير وسيلة إلى التدبر. التدبر نتيجته لابد أن تكون العمل. فكيف يستثمر المسلم القرآن؟ القرآن كله ثمر، القرآن كله خير، أيا كان الباب الذي تطرقه. ليس العيب في أن الإنسان يحفظ القرآن هو إلى الآن ما فهمه، يحفظه ثم بإذن الله يبدأ يقرأ ويتعلم ويفهم. ليس العيب أن المسلم لا يكون حافظ القرآن الكريم كامل أو حتى أجزاء كثيرة منه. قد لا يستطيع المسلم على الحفظ، خصوصا الذي بدأ في سن متأخر، لكن لابد أن يكون القرآن نصيب يومي في حياة المسلم. يسمونها الورد. الورد هو المكان الذي تذهب إليه الإبل لتشرب الماء، ترد الإبل على المكان لتشرب الماء. هكذا كأن القرآن عبارة عن غذاء لروحك وغذاء لعقلك وغذاء لجسدك. لا ينبغي أن يمر يوم بدون أن يكون للقرآن نصيب منه، بالقراءة، بالتدبر، بقراءة التفسير، بمحاولة الحفظ. وهذا ما يجب أن يغرس في الأبناء أيضا. نسأل الله أن يحفظنا بالقرآن وأن يجعله شفيعا لنا ويجعله حجة لنا يوم القيامة. هل يجوز أن أكذب على ابني إذا كان هو لديه وسواس لا يأكل إلا من يدي، وأقول له أنا عملته وليس أخته حتى يأكل؟ يعني الوسواس لا بد أن يعالج معالجة نفسية، ولا عيب في أن يعني يذهب إلى طبيب نفسي. والكذب مذموم في الأصل، لكن لو كان يعني عن طريق التورية، صوت غير واضح، لو كان يعني الإنسان لا يكذب كذب صريح، يحاول أنه هو يعني يخفي الحقيقة لمصلحة معينة، فهذا ممكن أن يكون. لكن لا يترك الوسواس هكذا، لأنه يكبر ويزيد ويسبب مشاكل أكبر من مشكلة هذه ما يأكل من يديه. الوسواس يدخل حتى في الصلاة. يصلي أحد الطلاب كان عندنا في قديم، كان يقول صليت الفجر، كان عنده مشكلة في الوسواس، مشكلة كبيرة. يقول صليت الفجر، بعد أن أنهيت الصلاة تقول لي أختي كم ركعة صليت؟ قلت لها ركعتين. تقول أنت صليت 8 ركعات. 8 ركعات. وسواس، وكان عنده أمور كثيرة. فلا يجب أن يترك الوسواس بهذه الطريقة.
يؤخذ إلى طبيب نفسي يحاول أن يعالج هذه المشكلة حتى لا تكبر. من خلال هذه المنصة الكريمة نريدكم توجيه دعوة المتخصصين في التكنولوجيا لإيجاد بدائل لما هو موجود على الساحة من برامج ملهية وتضييع الوقت والدين. لا شك أن الذي يوجد البدائل في هذا الوقت، وخصوصا أن أي عمل سيكون عمل شبه فردي أو مؤسسي صغير، مؤسسات صغيرة، الذي يقوم عليه أولئك من البرامج والمسلسلات والألعاب وغيرها هي مؤسسات كبيرة وضخمة مدعومة بمبالغ كبيرة جدا. فالذي يقوم بعمل بسيط الله سبحانه وتعالى سيبارك له، الله سبحانه وتعالى سيوفقه، حتى لو كان فيه يعني مقصد لنفع دنيوي يسير، لا بأس، لكن تكون النية متوجهة أولا إلى الله عز وجل. أريد أن أصلح هذا المجتمع، أريد أن أصنع فيه، وهذه يعني أمر مطلوب جدا جدا أن توجد البدائل في الأفلام والمسلسلات، توجد البدائل في الألعاب، حتى الألعاب لا يوجد من يصنع أمور يعني تقاوم أو تواجه بعض مما يعني يأتينا من الخارج. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا باب خير، وأن يعني يهدي أولئك أصحاب المنصات التكنولوجية والشركات إلى إنتاج مثل هذا الأمر. السيطرة على الغضب والطاعة للوالدين. أتوقع القصد يعني أن إذا كان الوالدان سريعا الغضب أو الابن يغضب على الوالدين، طبعا إذا كان الابن هو الذي يغضب هذه مصيبة. الله سبحانه وتعالى قال فلا تقل لهما أف. هذه الله سبحانه وتعالى نهى عن الأقل يدل على الأكثر، فهذه الكلمة المكونة من حرفين لا يجوز أن يقول الولد للوالدين هذا الأمر يعني، وغيرها من الأمور التي يجب أن تترك. فكيف أن يغضب على والديه؟ نسأل الله السلامة. يقول الله سبحانه وتعالى وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. هذا والديه مشركين، الله سبحانه وتعالى يقول وصاحبهما في الدنيا معروفا، فكيف بمن يأمر والده بالخير؟ نسأل الله السلامة. أما من ناحية الوالدين فالغضب على الأبناء لا شك أنه يحصل، لسنا ملائكة معصومين، كل من ممكن أن يغضب، لكن يجب أن يسيطر على غضبه. النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تغضب، الذي قال له أوصني يا رسول الله، لأن الغضب لا يأتي بخير. الإنسان يهدأ ويفكر ويتروى حتى يعني يكون له نصيحة لأبنائه. نكتفي بهذا القدر ونختم بدعاء يسير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة لنا بك. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اكشف عنا الوباء بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اختم لنا رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم واعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وأمن وأمان. اللهم يا كريم يا أرحم الراحمين كن للمسلمين المستضعفين في كل مكان عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، ووحد كلمتهم واكشف كربتهم يا رب العالمين. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وأصلح أحوالهم يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح أبناءنا، اللهم اهدهم هداية لا ضلالة بعدها يا رب العالمين. اللهم أقر أعيننا بصلاحهم وهدايتهم يا رب العالمين. سبحانك تهدي من تشاء، سبحانك تهدي من تشاء، سبحانك تهدي من تشاء. توكلنا عليك يا ربنا في هدايتهم يا ربنا يا ربنا يا أكرم الأكرمين. اجمعنا معهم في الدنيا على خير، وفي الآخرة في مستقر رحمتك في جناتك جنات النعيم على سرر متقابلين. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الرضا والسخط، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت.
ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم يا ربنا تقبل منا أعمالنا في هذا الشهر، تقبل منا صالح أعمالنا، واغفر لنا تقصيرنا، واغفر لنا خطأنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا. ربنا وتقبل دعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وأحسن إليهم وأطل في أعمارهم على طاعتك. اللهم من كان منهم حيا فأطل في عمره وبارك في رزقه وبارك في عمله، ومن كان منهم ميتا فارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم يا رب اجعلنا من الولد الصالح الذي يدعو لآبائه حتى بعد موتهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته واسقنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأدخلنا الجنة في جواره وأسكننا الجنة في جواره يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير على حسن الاستماع، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.